صافي. هضرت معاك اصاحبي، لا هذا الشيء نقول انا ما درتيش، انا نبقى ندير اللي بغيت. السلام البنات، كي دايرين؟ هانيين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم انا اول فيديو ليا في القناة وفكرت بغيت ندير مقلب، بغيت نديرو في راجلي، بغيت نشوف ردة الفعل ديالو، بغيت نعصبو مزيان، نعصبو ديال المعقول الصراحة. المهم انا راني بديت الفيديو ولكن المقدمة باقي ما درتهاش، وعاد دابا يلاه حيت هو خرج مشى للحانوت ويلاه دابا فكرت نديرها ومازال ما كملتش اصلا الفيديو، ولكن قلت ندير المقدمة بعدا، كاين ديك الساعة ان شاء الله عاد نكمل الفيديو وغادي نمونطيه ان شاء الله ونحطو لكم. المهم هذا اول فيديو ليا في القناة، نتمنى ان شاء الله تشاركوا عندي في القناة وما تنسونيش بواحد abonné، بواحد like وبواحد commentaire ان شاء الله، ونكون خفيفة ظريفة عليكم ان شاء الله يا ربي. المهم كملوا الفيديو حتى الاخر، انا بغيت ندير فيه مقلب ديال انني بغيت نمشي للعرس، صاحبتي عارضاني للعرس وبغيت نشوف ردة الفعل ديالو، بغيت نعصبو ديال المعقول والله، حيت انا عارفه ما كيخليني نمشي حتى لشي بلاصة وكذا، ولكن بغيت دابا بغيت ندير فيه مقلب، بغيت نعصبو ديال المعقول. المهم حيت دابا راه الظلمة، راني في الطوموبيل والظلمة، راني كنضوي بالضو ديال الشارع وصافي كي كتشوفوا عليها، ما علينا فهمتوا. بغيت نعصبو ونشوف ردة الفعل ديالو واش يخليني نمشي ولا ما يخلينيش نمشي. انا مازال ما كملتش الفيديو، ان شاء الله فاش نكملو غادي نحطو لكم. يلا خليكم مع الفيديو. حكا كاع ما قلت لك البارح، فهمتي؟ صونات لي بنت صاحبتي، راك كتعرفها كوثر، صونات ليا و راني معروضة العرس. علاش نمشي؟ وخاصك تشري ليا كسوه. وعلاش؟ عارف خليني نمشي، شحال ما حضرت لشي عرس. عافاك عندها في المهم نهار 20 يوم، عافاك عندها نهار 20 يوم عارضاني وكلشي، تعطيني باش نشري شي كسوه ونشري. وحده ما كنعاودهاش ياك. فوقاش عندها العرس؟ نهار 20 فهاد الشهر هذا. عافاك شنو فاش تخلص ان شاء الله شري ليا كسوه، شري ليا شي شد وشي حاجة صافي. ما عرفتش بغيتي تمشي سيري، انا قلت لك عندي تمشي، الا بغيتي تمشي سيري. وتنبدل الجو، راك عارف شحال من نهار انا قلت لي عليا نهار العرس ديال خديجة ما حضرنا. قلت لي عليا وانت الا بغيتي تمشي سيري مزيان. وشنو فيها؟ بغيت نمشي نفول وصافي، شحال ما مشيت. سمعتي واحد النهار طنجة ولا؟ نقول هضر دابا كنهضر معاك. انا ما هضرتش معاك ولا ما تخلي راسك ما تفهمش مزيان، هضرت معاك وعارفني شحال ما حضرت. وعاد البنت صاحبتي سيري سيري، لا وعاد البنت صاحبتي راك عارف حشومه ما نمشيش. انا ما عجبنيش هادشي، ما بغيتش تمشي سيري صافي. خاصك تعطيني باش ندير لها شي cadeau وباش نتكساو داكشي. عافاك ياك، وكنهضر دابا معاك. كنهضر وما نهضرش معاك. انت عافاك بغيت نمشي نفوج شوية. غادي هذا نفوجو شوية ياك. oui عارفه، ولكن انت انا دابا عاد تفكرت بغيت نقولها. خلينا غادي نضحكو شوية ولا نقص كاع ندور رويك. oui كنهضر معاك حط التليفون. نسمعك الاخرى اذا نحبس الطوموبيل باش غادي تجي. هضر وجاوب. فاطمة جاوب على الوالدين بلا ما تحس بيني، قلت لك راه انا قلت لك ما عاد تمشيش وبغيتي تمشي سيري سيري. سال الموضوع يعني قال لك انت صافي، انا عطيتك جواب، انا ما عارفه. انت عارف البنت صاحبتي وكذا، بغيت نكبر بها كيف ما كبرات بيا. دابا كنهضروا بالعقل. راه حلفت بالله ولا بغيتي تمشي انت سيري صافي. سال الموضوع ما بقيت تحلفي والله الا فرحت قلت غادي تخليني وغنمشي وغنفوج شوية. واحد الساعة ما نتعطلش، تعرف اصلا على العراسات ديالنا ماشي بحال ديال المغرب، ساعة ما نفوتهاش. ديك الساعة صوني ليا نصوني لك واجي عندك صافي. قول لي ما قلتي لي والو، انا داكشي اللي قلت لك. انا نوض يقول، حيت البنت قالت لي ردي عليا وداكشي باش دير بحسابي، حيت هي كانت عارضاني للحنه والعرس، ولكن انا نمشي للعرس حيت ما بغيتش ولا كنشوف. ها هضر. نمشيو. ما كتهضرش، ما فهمتش واش انا كنتحاور وانت والو ساكت. قول لي. انا قلت داكشي. ويلي واش قلتي؟ عافاك، حيت من شحال ما حضرت لشي عرس ولا شي حاجة. هذاك. يا ويلي بغا يجبد لي عاوتاني. لا جبد، شنو جبد؟ هذا واقع. وراه غنمشي عندها هي، حيت هي قالت لي جلسي معايا حتى نمشي حتى تروح، ولكن انا ما غاديش نبغي، حيت من ما بغيتيش انت ما غنهضرش، ولكن الا بغيتي نمشي قول لي. كيف ما هي كبرات بيا نكبر بها. هضر. وانا عارفه، ولكن قول لي دابا حيت عارفك حتى خاصني نهضر معاك عام قبل عاد باش يا ربي تقول. oui دابا شنو؟ حيت هي دابا قالت لي ردي عليا، شنو نقول؟ كيفاش غادي تردي عليا؟ الا كانت عارفه راه عارفه صافي. حيت انا قلت لها راجلي محال غادي نشوف، قالت لي ماشي مشكل، قالت لي قوليها له ولا يردي عليا اللي كان باش دير بحسابي. ما رديت دابا صافي. وصافي نمشي. ياك زعما كنهضر معاك حتى والو، حق الله. قول لي عافاك. هضرت معاك اصاحبي، ولكن هذا الشيء نقول انا ما درتيش، انا نبقى ندير اللي بغيت. oui وانا عارفه، ولكن دابا انا كنهضر معاك، يعني انا ما جيت شاورت معاك ماشي درت اللي في راسي. انا قلت لك شنو نتقرب يكون خير. نقول لك واحد الحاجة، نقول لك واحد الحاجة، ما كاين لا عسل لا والو. درت لك مقلب. دابا درت المقلب. ودرت لك مقلب، بغيت نشوف شنو غتقول، واش غتخليني ولا لا. قول. عندك شي plan ما استقلتش درت شي مقلب. والله حتى مقلب، والله العظيم، ودايره فيديو اصلا. اش كتسمع؟ صافي نلوحو. قول. وقول دابا كمل معايا دابا الفيديو، وكمل معايا الفيديو، ديرها مقلب. والله حتى مقلب وغنلوحو. والله حتى غيتلاح وغنلوحو. بصح انا كنخطط كلشي في الاخر حتى خوك متفق معايا. والله حتى مقلب، صافي غيتلاح. كي شفتو معايا خوتي، المهم انايا غتكون النهاية ديال هذا الفيديو هذا. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. الا عجبكم ان شاء الله ما تبخلوش عليا بواحد like، بواحد commentaire، بواحد abonné ان شاء الله. كي كتشوفوا انا راجلي يعني حدودي في الهضرة، واخا كنهضر معاه وكنتحاور معاه، ولكن هي كيتعصب وكلشي، ولكن في نفس الوقت كيقول لي ويكون خير خلي من بعد. فهمتي؟ توصل ديك الحاجة ان شاء الله عاد نهضروا فيها. المهم كي شفتوا معايا، كنتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم. وهذا اول مقلب، اول فيديو ليا في القناة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، وما تنسوش تبارطاجيوه اكيد الا عجبكم، تبارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم. والمهم كي شفتوا تعصبوا كلشي، ولكن كي قلت لكم هو حدودي في الهضرة، والله هو حدودي في الهضرة عليها والله العظيم. كي شفتوا معايا هو تعصب وتنيرفا وكذا، ولكن قال لي في الاخر وصافي ويكون خير، خليتي يوصل داك النهار، ديك الساعة ان شاء الله نهضروا فيه. حيت انا عارفه راجلي خاصني نهضر معاه، خاصني نهضر معاه عام قبل، وديك الحاجة اللي بغيت نديرها عاد يا ربي يا ربي يا ربي رطاب والله العظيم. هادشي اللي كاين، حيت انا الفيديو بديتو في برا، ولكن يلا دخلت للدار وداك الشيء كملت الفيديو هنايا. ما كنا غاديين وكيقطع مرة كيدير الموسيقى، راكم عارفين الموسيقى هنايا اللي درتها في اليوتيوب في الفيديو غادي يحيدوه ليا وداك الشيء. ايوا عليها قلت ماشي مشكل، خليت نجي للدار وديك الساعة نكمل المقلب. انا كملت وداك الشيء والله. المهم وتنيرفا قال لي ما تمشيش وكذا وكذا، ولكن في الاخر قلت له شوف، قلت له كنضحك معاك صافي، الا زدت تعصب كثر ناري جميع سكتو عليها. قلت له صافي ماشي مشكل، قلت له هذا راه مقلب وكذا. عاد في الاخر قال لي اش من مقلب هادشي راه بصح بغيتي تقلبيها زعما كاين وكذا. قلت له والله حتى مقلب وصافي، وبغيت نضحك معاك ونشوف ردة الفعل ديالك. وهادشي اللي كان اخوتي بلا ما نطول عليكم. يلا تهلاو لي فراسكم وبسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي.